Salut tout le monde, alors je reviens aujourd'hui avec une nouvelle vidéo haul. برشا منكم بعثولي دي ميساج وقالوا لي ورينا الحاجات اللي شريتهم في البلاك فرايداي. دونك فما حاجات مالغري في البلاك فرايداي ما خديتهمش بالبروموسيون. دونك من غير ما نطول عليكم باش نبدا لكم. اول حاجه خديتها اللي هي البلازر هذايا. C'est un blazer en pied de coq ou en fait une combinaison entre le pied de coq ou les rayures نتاع البرنس du Galles. ياسر مزيان البلازر هذايا فيه فلس هكايا كي كروازي يجي و il est à 144 900 دونك هذايا اول حاجه خديتها. وكيف نقعدوا باقي في ليو ولي فيست خديت هذايا برشا منكم ديجا حطيت لكم فيها سونداج وكلكم بريسك قلتوا لي ناخذها. انا عندي واحده ستيل هكايا وهي اونوا خديتها مونغو. هذايا خديتها كيف من جونيفير اللي اون اس والبري نتاعها 164 900. دونك هذايا بور موا سي ان ماست هاف خاطر في الشتاء انا جو ديتست اني نلبس برشا حوايج داخل. دونك هذايا نحسها دافيه على الاخر. وباش نوريكم تروازيام فيست اللي هي هذايا سيتي لو كود كور نتاع شيماء. قالت لي سي سوبر توندونس ولازمها تاخذ واحد كيفنا هكايا. اون فيت هو ياسر محلاه ويلي تري دو. هذايا ب 129 900 كيف خديناها اون اس. ياسر محلاه هذايا حتى مع حاجه سبور ولا تتلبس با فورسيمون افيك دي تروك ابيي. بين نتعداو لا تروازيام شوز اللي خديناها اللي هي البول هذايا. البول هذا en fait c'était زاد الكود كور نتاع شيماء. elle adorait les couleurs هذوما. كان سلمى il passe par là انا سرقنا لك البول بتاعك. هذايا دقيقه راح نقول لكم قداش. il était à 54 900. نهار اللي مشينا وقتها جونيفير عاملين 20% في البلاك فرايداي. هذوما لي بري سون لي 20%. باهي وفما البنطلون هذا زاد خديناه. سي ان بنطلون اون غري يجي لحد الشوفي ويلي لارج هكايا. ان فيت هذايا جاني كان شفتوه نتوما في لي ستوري حطيته لكم جاني طويل شويه وانا جوري دو قصرته خاطر مش هكاكا معناها ستيل نتاعو لازم يجي قصير. دونك هذايا il était à 84 دينار. الوغ اخر حاجه خديتها من جونيفير هي لو بتي ساك هذايا ياسر مزيان اون نوار هكا مات ولي ديتاي نتاعو كلهم اون دوري. والحاجه اللي عجبتنا اكثر اللي هي اللي تشد منها معناها نسيت شنو تتقال. المهم هذايا ياسر ستيلها محلاه تحسوا سبور وسوبر توندونس توا كيما تنجموا تلبسوها مع دي شين هكايا اون دوري كيف تولي نتاع خارجه. مي سينو هذايا ياسر عاجبينا احنا. دونك هذايا il était à 54 900. بيان سور كيما قلت لكم الكل وقتها فيهم 20%. نتعداو لي شوسور اللي خديت دو بوتين. واحد افونتور باش خديته من برشكا اللي هو هذايا. راهم اللي في السونداج اللي حطيته قد بريسك اللي قالوا لي ما تشريهش قد اللي قالوا لي خذوا. مي اون فان كونت انا ياسر تضرب فيه. سيتي لا ديرنيير بيس اللي خديتها وعدهم العباد ينحيولي من ساقايا باش ياخذوه. حسيلو هذا انا جو سوي فول اموروز دو سيت بير دو شوسور. اون فيت دقيقه هذايا كان 150 جو بونس وما كانش في البروموسيون. عجبني اللي هو سبور و ميم طون البلاتفورم نتاعو ماهيش واطيه برشا. نجم نلبسو كل يوم و ميم طون بديش كلي قد القاع. والفازه الحلوه اللي هو تنجم تحط له سواء الخيط الابيض سواء الخيط الاكحل هذايا. دونك هذايا ياسر مزيان وخديته من برشكا. الدوزيام بوتين اللي هي هذايا وانا ديجا معناها على باس كنت ماشيه فما اون بير دو بوتين كي هكايا في برشكا شفتها في السيت وفي بالي ماشيه باش ناخذها. اور وقتها ما لقيتش منهم. دوكو اوروزمون شيماء فكرتني بلا بوتيك سيليل
وديريكت مشيت هكا جي فيريفي في الباج ولقيت اللي فما الموديل هذايا، دونك مشيت ديريكتومون. وبالحق نحب نقول يعطيهم الصحه البوتيك خاطر قداش اخلاقهم عاليه. جي با تروفي ما تاي ما بوانتور بلوتو، ويعيشهم جابوه لي وقتها من البوتيك نتاع المنزل هذايا. il était à 120 دينار، ياسر مزيان وسوبر توندونس فيه هكايا الديتاي نتاع السلسله هذايا. جادور. دونك شنو نوريكم اخر حاجه اللي هي لي بوكل دوغاي هذوما من بارفوا كيف في البلاك فرايداي كانوا 25 دينار ووقتها خديناهم 20 دينار. ياسر مزيانين كيفاش هكا اون شيره كبيره وشيره صغرونه. هذه هي لي بوكل دوغاي. دونك هذه هي الفيديو، ان شاء الله يكونوا عجبوكم الحاجات اللي خديناهم. كان عندكم دي كيستيون نيزيتي با باش تسالوها منا، ونقول لكم نحبكم برشا ولا بروشين.